المنتخب الوطني المغربي في كأس افريقيا في كوت ديفوار هو الكونغو الديمقراطيه اللي واجهناه مجموعه من المرات، سواء بالمسمى الحالي ديالو ديال الكونغو الديمقراطيه او المسمى القديم ديال منتخب الزئير. فاز المنتخب ديال الكونغو الديمقراطيه باللقب ديال لاكان جوج مرات، الاولى 1968 في اثيوبيا والثانيه 1974 في مصر، ملي كانت الاسم ديال الدوله طبعا هي الزئير. وصل المنتخب الكونغو الديمقراطيه لنصف النهائي 3 ديال المرات، وفي اخر مشاركه في لاكان ديال مصر 2019 خرجوا من دور الثمن وغابوا على النسخه الماضيه اللي كانت في الكاميرون 2021 لانهم ما تاهلوش لها اصلا. واجه المغرب المنتخب ديال الكونغو الديمقراطيه في مجموعه من المناسبات. في كاس افريقيا 1972 في الكاميرون كانوا تلاقاو وتعادلوا 1-1، وفي الدوره ديال 1976 في اثيوبيا اللي توج بها المنتخب المغربي كنا انتصرنا على المنتخب الكونغو الديمقراطيه الزئير سابقا بهدف 1-0. لكن 1988 اللي تنظمت في المغرب تعادل المغرب مع الزئير ب1-1 في مركب محمد الخامس في الدار البيضاء. وفي النسخه ديال 1992 في السنغال تعادلنا مره اخرى ب1-1، وكانت هذه النتيجه هذه سبب في الخروج ديالنا المبكر من المنافسات. واخر مره تواجهنا فيها في المنافسات ديال كاس افريقيا كانت في النسخه ديال الكابون 2017، وكان عاد فيها الفوز المنتخب الكونغو الديمقراطي في 1-0 في اول مباراه اللي كانت غتحكم علينا بالخروج المبكر، لولا اننا داركنا موقف وانتصرنا على الطوغو كوت ديفوار. وفي اقصائيه المؤهله كاس العالم تلاقينا بزاف المرات مع منتخب الكونغو الديمقراطيه، مثلا في 1973 كانوا انتصروا علينا في كينشاسا ب 3-0 في المباراه الشهيره اللي كانت عرفت واحد التحيز الحكم الغاني لامبتي لصالح المنتخب الزئير، وكرد فعل المنتخب المغربي كان انسحب مباراه الاياب اللي كانت تقام في المغرب، وانسحب لاحقا حتى من لاكان 1974 في مصر. وفي التصفيات المؤهله لكاس افريقيا 1986 المنتخب المغربي كان فاز على الزئير في المغرب ب1-0 وتعادلنا معهم في كينشاسا بدون اهداف. وفي التصفيات ديال المونديال 1990 تلاقينا مره اخرى مع المنتخب ديال الزئير، تعادلنا معهم ذهابا في كينشاسا وايابا في قنيطره، وبجوجنا غادرنا منافسات في واحد المجموعه اللي كان تصدرها المنتخب التونسي. اخر مره تقابلنا مع منتخب الكونغو الديمقراطيه في التصفيات المؤهله الى كاس العالم كانت هي المره الاخيره باش تاهلنا الى مونديال قطر. المباراه ديال الذهاب في كينشاسا كانت سالت ب1-1 بقياده الناخب الوطني السابق وحيد خليلوزيتش، وفي مركب محمد الخامس بالدار البيضاء كان فوز كاسح ديال اسود الاطلس ب4-1. مدرب منتخب الكونغو الديمقراطيه هو الفرنسي سيباستيان دو صابر. سيباستيان دو صابر كيعرفوا طبعا الجمهور المغربي جيدا لانه مارس لسنوات في البطوله الوطنيه، درب الوداد في جوج ديال المناسبات، وعنده مجموعه من التجارب اخرى في افريقيا مع الانديه. درب اسيك ميموزا الايفواري، شبيبه الثوره الجزائري، فريق ليبولو الانغولي قبل ما انه يجي فريق الوداد، وعلى صعيد المنتخبات درب اوغندا ثم كونغو الديمقراطيه.